فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها ربنا أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا ربنا اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك راهبين إليك مخبتين أواهين منيبين ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واستر سخائم قلوبنا ربنا زدنا ولا تنقصنا وأعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بآثامنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم لا تجعل لنا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مظلوما إلا انتصرت له ولا ضالا إلا هديته ولا غائبا إلا رددته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ولدا إلا أصلحته ولا ولدا إلا هديته ولا واليا إلا أصلحته ولا عدوا إلا خذلته ولا منافقا إلا فضحته ولا خائنا إلا أذللته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين إلهنا يا مجيب الدعوات يا رب الأرض والسماوات من الذي دعاك فحرمته من الذي فر إليك فطردته من الذي استسلم لك فرددته إلهنا ها نحن ببابك واقفون ولثوابك متعرضون أنخنا إليك مطايانا ببابك سائلين هذه أيدينا ما رفعت إلا لك وجباهنا ما سجدت إلا لك أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأجود من سئل الملك الذي لا شريك له الفرد الذي لا ند له ما أحلمك على من عصاك وما أقربك ممن دعاك
ما أرأفك على من أملك. من الذي يجبر كسرنا وأنت للقلوب جابر. من الذي يغفر ذنبنا وأنت الرحيم الغافر. إلهنا يا من يسمع دعاءنا ويرى مكاننا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا. اللهم أحلل علينا رضوانك فلا تسخط علينا بعده أبدا. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.